الشيخ، ما كنا خويا خارجين هكا دايرين الاضراب. لا، راه افراج عام، خرجوا كلشي. كلشي؟ وكي درتو ليها؟ واخويا ما عرفتش انايا، كيقولوا كاين شي festival، شي لعبه هذه، داكشي علاش خرجونا حنا. دابا نبقى هنا انا ولا شنو؟ ولا خصني ندخل دابا للحبس باش نخرج من الباب؟ خرجوا كلشي. مرحبا نعم السي، مرحبا مرحبا نعم السي. حيدوا عليا، حيدوا عليا، حبس الصوت. noir noir noir، الكاميرا نعم السي، الكاميرا الكاميرا. فين؟ كلشي موجود. قول لي، دويتي مع القنوات كلهم؟ كلشي. غيزتي ليا؟ كون هاني. غندوز في الكبار. صافي. فضي لي مع مالين السبليونيه. صافي، تسلم، تفضل. يلا يلا، كلشي غيكون خاطر ان شاء الله. بغيت نبان في الخارج. مرحبا مرحبا، انا راه خوكم، انا راه كندير هادشي في سبيل الله، ما كنبغيش نبان في التلفازه بلا منا على الله. انا كنكره الجرائد وكنكره نبان في التلفازه، ما كنستغلش الصحافه. انا غادي ان شاء الله الرحمن الرحيم، ما تسحبونيش كنخون لكم فلوسكم، انا كنرجع لي فلوس الحمله، كنرجع فلوس اللي خسرت على الحزب. هذا تاتي، تبارك الله تبارك الله تبارك الله، حتى هذا كبر، تبارك الله تبارك الله. صحاب الداخل راه عيطوا. ما كتعرفني، انا ما عنديش الصحابه، انا ملقط مقطوع من الشجره. تفضل تبعني. الكاميرا اللي على اليمين كتصور. في اللي من هنا؟ راك غدوز في الاخبار. شوف، بغيت ندوز الاخبار ديال جميع اللهجات. انا ما جيتش. لا، انا ما جيتش. انا جيت. ما جيتش. انا راه ما جيتش على قبل الطمع، ما جيتش باش نهبكم، جيت باش نطلع بكم من فوق. عاودوا جوج خطرات. تعبئة مضاعفه. الكاميرا. جيت باش نطلع بكم، جيت باش نطلع بكم، والله اللي عالم، وغادي تشوفوا ان شاء الله. يلا نسيت، تقول لي مرا عنده طيارة. مع جوج خاصو يمشي. كاينه ظروف، كاينه ظروف، غادي ان شاء الله عقلوا ولا ما تبارك الله عليكم، غنتوحشكم. ما تكبروش، ما تكبروش بزاف، خليكم شباب، ما تكبروش. الله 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 الله. تفضل. الله الله. لا، بعد سلامة، بعد، زيد بعد انا، حيد عليا. الله. سالينا نعم. غادي نقدموا عشاء، غنعرض عليك، غادي نديروا حمام ومساج. تقول مساج. المهم زيد، طحنتهم. والله ما عندنا. واش طحنتهم؟ الله ودنا. ما كاين غير الطحين، الطحن العباد ما كنتخلى هنا. انا الدري هذه على حسب عمتي. انا مشيت يا فريد، نمشي للطواليت ونعاود نرجع، فهمتيني؟ خليك مرتاح مع راسك. ما تبدلتيش. قال لك يمشي الزين وكيبقاو حروف. السلامة. نسلمك. علقتي عاوتاني؟ لا، بلا ما. طيب، الورقة ديال الحبس ديال الخروج. طيب، انا حرمت من ديك المرة فاش هربت وحصلوني في الطواليت ديال ديك السينما، قلت والله ما باقي نخرج من الحبس، نخرج غير بشرفي وكرامتي. ولكن حنا خرجنا دابا، ما عنديش فين نبات. انا غنصدم دابا ساعة ونص بس في البحر. هي انا بات في البحر. انا قلت زعما انت 16 عام وانا غابر عليك، غنجي غنلقاك دايرة الولاد والدار ومصايبه لي شي بريتش في السطح نمشي نخمد فيه. السباقه انت مسكينه بس في البار. وما شربتهاش، وما شربتهاش، وما شربتهاش. خصني ندبر على خدمة. هذاك راجلك اللي في الحمام باقي تما ولا سلت في حاله؟ الله يرحمه. ويلي مات. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. حتى انا قربت نموت. اودي راه انت باقا هكا كلنا غادي نموتوا، لكن داكشي بالاجل. قالوا لي بقات لي تقريبا شي 3 شهور، عندي cancer الكارو. ما تبقايش تجبدي لنا في الموت في هاد الوقيته هادي. عندي لك واحد الخدمة الا بغيتي. امري، علاش انا هنا؟ 25 عام هادي كنت خدامه راقصه في cabaret Le Port. الشباب والمراهقه، قلة العقل، مع الخدمة ما عنديش كيف ندير للتربيه. ديتها لبنت خالتي في الداخله، رباتها. هذا السر ما كيعرفو حتى واحد. هادشي وقع قبل ما نتزوج. كل عام كتجيني carte postale من الداخله، كنعرف فيها اخبارهم. هاد العام ما جاني والو. ملي سولت على بنت خالتي قالوا لي ماتت. وانتي لا دادا، ولد ولا بنت؟ بنت. بنت، مسكينه. غير شوفها فيها قبل ما نموت. وانا ثقت فيك. والله العظيم الا انا فرحان ملي قلتي لي ثقت فيك. مشكلتك راني قطعت ليا طراف طراف كبدتي. اش غادي نقول لك انا؟ اش غادي نقول لك؟ وشحال هادي في هاد l'affaire؟ اي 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 اي. ها اللي كنكتب. لا حول ولا قوة إلا بالله، الخير والبركة، ما يخلف. مليون تسبيق، وهذا الشيء ملي تجيب البنت ديالك. ويا قلتي لي تختي فيا، عطيني كل شيء وصافي، 24 ساعة نحضر لك الدرية. لا ما تبقاي تخليني غادي جاي. خذ المليون قبل ما نتراجع في كلامي. علاش تراجعي؟ هذه ال carte postale فيها l'adresse، وهذه التصويره ديال البنت. ما تلعبش معايا ها؟ لا شوما، دريه بحال بنتي، وغتشوفينا نصرو بار قلبي بحال الحليب الشيش. ثقت فيك حيت salopard يا salopard. اجي قولي لي انت زعما ملي غتمشي، غتمشي زعما الله يرحمك وغادي نديرو لك ديك الليلة، هاد البار لمن غادي تخليه؟ مسعود. صباح على خير. صباح على خير. فين غادي انا؟ ما غاديش ما غاديش ما غاديش. فين غادي اخويا؟ 70 درهم 70 درهم. هاك اخويا هاك اخويا، طريق السلامة طريق السلامة. يلا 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 خويا، فين غادي اخويا؟ عطيني شي بلاصة الداخلة. الداخلة كاينه، غتجي اخويا حتى الانزكان، غتهبط وغتطلع تمشي للداخله. لا اش غتبقى تطلع فيا خو وتهبط لي انا ascenseur؟ انا بغيت شي car يكون يمشي بيا direct يوصلنا حطي في الداخلة. ومالك يا صاحبي؟ انا لا باغي لك الخير. car climatisée انت غادي انا. ايوا شحال هاد car climatisée؟ اللي كدا 750 درهم. عطينا خويا شي وريق الله يرحم والديك. ال climat. بسم الله. اي بسم الله. ولا صاحبي ولا 750 درهم aller-retour باش تمشي، و750 درهم aller-retour باش ترجع. هي بشحال؟ 1500 درهم. بلا خدي غادي لفرنسا. شوف الله يرحمك الوالدين، شوف انا بغيت غير باش نمشي، اما ديك المشية بلا رجعه انا غنخلصها على راسي، وانت لقيتي بحال هكا غندير لكم شي محل ديال الجدرميه وتولي في مشاكل. ومالك اخويا غتخوش عليا مالك؟ ارا اخويا مشيه بلا رجعه. صافي اخويا. نمره 23 وتكي الكرسي. صافي. هاكا سيدي، خلي ال bagage. لا لا غندي معايا ال bagage. خلي ال bagage. لا ال bagage ديالي ما فيه شي طبيصله شي مهنة ديال الطوس، بغيت نعطيهم لواحد العائلة غيتهرسوا لي، غير خليهم يبقاو معايا. غنهرسوهم حنا. لا انا عارف. نسرقوهم حنا، ما ديرش فينا confiance. علاش عليك؟ ما كنبداش. démarre اخويا، démarre اخويا. ها هو. سير اخويا. ها هو اخويا. واعطيني اتساع اخويا، نمرة 23 كي كرسي. يلا يلا يلا، كويت، السعوديه، العمره، الحج، ناري ناري، ويلي ويلي، الحفيظ الله، هي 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 الحجه، غادي الحجه. صباح الخير. صباح الخير ونهاركم مبروك السي معالي الوزير. نتمنى الزيارة ديالك تكون خفيفة على القلب عليكم. بركة من هاد الهضرة المسوقه ديالك. هاد الهضرة قولها شي حد ما كيعرفكمش. شنو بغا عندي داك ال mécanicien؟ باش مصيفطك؟ توحشني ولا باغي يعرف اخر الاخبار ديالي؟ والله العظيم السي معالي الوزير الا السي الكرواتي خدام على القضية ديالك بلوب النهار، ما كينعش مسكين وانا شاهد على القضية. اسكت اسكت الحاج كابا. انا كنت كنطالبوا من المستحقات ديالي، فين كان؟ ها؟ كان كينخن ياك. دابا من عرفني غادي نفتح الدواسه ديالو كلهم. راسل ليا وليد صغيور كيطريطي معايا في les affaires. حاشا السي معالي الوزير، حاشا نجي نبرز لك نهارك ولا نخسر لك يومك. انا راه غير عندي واحد الاقتراح جيت نقول لك. اقتراح؟ قول. كيف كتعرف السي معالي الوزير ما على الرسول الا البلاغ. غادي تعطينا الدواسه وان شاء الله غادي نخرجوك من الحبس هاد السيمانة، و l'affaire ديال الرواسه غادي تاخذ فيها المستحقات ديالك. باش قلتي؟ ياك غادي ناخذ المستحقات ديالي. طبعا طبعا. اسمع وليدي الله يرضي عليك، غتمشي تقول سيدك عمك باللي سيدو معالي الوزير كيتعشى كل ليلة في دارو VIP، وانا اللي كندخل وكنخرج من الحبس. ولا بغى ال dossier ديالو خاصو يحط لي الامانة في سويسرا في ال compte ديالي، عاد ممكن نهضروا. ولا بقى حتى ما دارش هاد الشري في اسرع وقت معالي الوزير غيتقلق. وين بقى تتقلق معالي الوزير غادي يهضر. فهمتيني يا ولدي؟ غادي نهضر. هاد الساروت ولدي هو اللي جمعنا وهو اللي ساتر عمك. نهار هاد الساروت غادي يحل ال coffre-fort ويجبد الدواسه ديال عمك، غتندموا على ذاك النهار اللي خدمتوا معايا القباط فيه. فهمتيني يا ولدي؟ وصلت الرسالة لسيدك، ياك معنا الرسول الى البلاغ. يلا. حاشا نقلقك ولا شي حاجة، انا ما سالينا الهضرة، خرج عليا من الحبس ديالي. يلا اخويا، يلا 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 لالا، يلا لالا، يلا شنو مع اوراقكم الله يرحم الوالدين. يلا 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 يا اختي، يلا. شكون اللي ما خلصنيش؟ بص محمد. وي خويا. اجا خويا، اجا الله يرحم والديك. واخا خويا انا معاك. واجي شوف هاد المصيبة هادي. مالك اخويا شنو عندك؟ لا ما مالي والو، كي راه مازال خصها بلاصتها تكون في الكاب وماشي حدايا انا. خويا واش خلصتي بلاصتك؟ ها هي. انت هي مخلصة بلاصتها، وإلا ما عجبكش الحال هبط لل coffre مولاي بنادم. لا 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 هي مخلصة بلاصتها. ورا ما عنده bagage. يلا بنيتي كتبي. إن الأرض لي وراء المدرسة تصلح أتاتا. بتاتا سيدي. يلا غادي نوليو قد السطل قد القبة أنا وياك. كتبي داكشي اللي كنقول لك. تصلح بتاتا لمعمل المواد الكيماوية الخطيرة على الأطفال والأمهات خاصة، وبه الإعلام. امضاء بلا ما نوصيك. بطبيعة الحال سعادة النائب. ها هو بنيتي، الله يرضي عليك، حاولي تصيفط لي هذا ال mail اليوم في الليل، حيت بالنهار كتكون la collection شوية ثقيله. واخا. كون تفضل. يلا بنتي، يلا يلا، سيري الى عملك. واخا سعادة النائب، هي الاولى. عندها، قول لي اش قال لك هذاك الشفار؟ Mon commissaire، صافي، الشكوك ديالنا تاكدات. خالد l'assistant ديال النائب البرلماني شافوه حتى مشى لعند الوزير، ومن يخرج من عند الوزير رجع لعند النائب البرلماني. يعني دابا ما علينا غير نشوفوا مع النيابة العامة تعطينا الامر باش نشدوهم. مزيان، وانت متاكد من هادشي؟ 200% mon commissaire. راه شفتك ال rapport. تفضل. شكرا. يلا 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 يلا. باقي واحد. شتي نكر الخير، شتي الغدار نسى خيري. كون ما انا والنقابه الحرة لصناع الاسنان التقليديين ما عمرو يتوزر. الله شاهد عليا تكرفصت بجهته. اش بغى يكون في ملك الله؟ اش بغى يكون؟ ياك كان كيبيع غير الهندي. نهار سلم عليا 3 ايام وانا نحيد في الشوك جدمني، ودابا نسى خيري. نكر الخير، نكر الخير خالو وما يستاهلش. عليا باليمين وباليسار وباش كيحلفوا احزاب المعارضة يلا دوزت عليه. ما دوزاش اخالي، هذه مناسبه، كيف قلت لك هذه 4 سنين وانا خدام معاك ما تخلصش حتى شي شهر. هذه مناسبة فين غنعبر لك اليوم على الفرحة ديالي اللي غتسمع. انا فرحان بزاف وليدي اللي عرفتي باللي هذاك القرطيط ولد الحرام. ايه، ولد الحرام. برك في داري، كلا ما كلتي، نعس في فراشي، حوايجي نقصهم ولبسهم، ما قلنا والو. ما كيسوى ما كيصلح وليدي، ونسى هذا الشيء كله، جايبه غير الفلوس. كيف قلت لك اخالي راه ولد الحرام وما يستاهلش، وهذه راه مناسبة باش تخلصني في داك الشيء. المناسبة هي اللي جبتي لي الساروت، والخلصه ديالك غتكون مضوبله على نوبتين، وفرحتك غتكون فرحتين. بالحق عندي لك طلب واحد. اما هو؟ نعم سي. الساروت قبل الانتخابات. واخا، نعم سي. دمت في رعاية الله، عندي واحد الاجتماع خصني نمشي ليه. واخا، نعم سي. هادشي ما كافيش، خصنا دلائل واضحة عاد نحسموا في الامر. مجرد فرضية هادشي لا. لكن mon commissaire، راه شهور هادي وانا متبع هاد l'affaire، وهادي هي الوجيبة باش نسدو هاد ال dossier. اسمع شنو نقول لك، انت باقي جديد معنا في هاد ال service وحنا des professionnels. اللي كيوجب عليك وهو تصبر صبر صبر صبر، ما تزربش، راك الا مشيتي تزربتي غادي تضرب لنا كلشي في ال zéro. Une semaine، اعطيني une semaine ونجيب لك les preuves بين يديك. عندك la carte blanche بالحق، الله يخليك ما ديرش داكشي عندنا هنا. كون هاني mon commissaire، انا غادي ندير فيها détective privé. الله يعاونك. احتراماتي mon commissaire. الو، اسمع اسمع، نكلخ، هذا ولد خالتك. لا، ماشي اللي كيبيع الحشيش، هذا ولد خالتك اللي قاري السياسي. كيفاش بحال بحال؟ لا لا، ماشي بحال بحال. لا، شوف، دابا ما عندنا تهضر مع ما نديرو بها. دابا غادي تقضي لي واحد القضيه، واحد l'affaire، وغادي نخلصك espèces. اش قلتي؟ انا عارفك كتموت على الفلوس. صافي، هادي فهمتيها ياك؟ واسمع، غادي تجمع عليا شي رباعه من دوك صحابك اللي كتعرف وغتديهم للعكاشه. غادي نقول لك السيد اللي غتمشي وغادي تاخذ له الساروت معلقو في عنقو. صافي، هو كاين في عكاشه. الساروت، لا، ماشي الساروت كاين في عكاشه، هو الساروت كاين في عنقو وهو كاين في عكاشه. صافي، شوف، لا لا، شوف، خلي عكاشة وخلي الساروت. غادي نتلاقاو انا وياك دابا واحد شويه، غادي نتلاقاو في القهوة ديال السبرديله. عرفتيها؟ عرفتي قهوة هو ما كاينش في قهوة السبرديله، الساروت كاين في الحبس. انا وياك، انا نسى داك الشيء اللي قلت لك، نسى الساروت. انا وياك غنتلاقاو في قهوة السبرديله. صافي، غنتلاقاو في قهوة السبرديله انا وياك. يا صافي غتلاقاو ونشرح لك كلشي. صافي الحرام الحرام شتني كان نعيط له. الو السلام عليكم السي كورساكوف. كتفلى عليا؟ حتى انا نضحك عليك. شوف الله يخليك، انا غدا ان شاء الله غتلقاني في اول طيارة جاية للداخله، راه جايب لك واحد الساروت اللي غيحل لك المشكل ديالك والمشكل ديالي. مشاكلك؟ ماشي شي مشكل كبير، كيسوى واحد 500,000 دولار. 500,000 دولار؟ اول مرة كنسمع ساروت صغيرة 500,000 دولار خالد. لا لا سي كورساكوف، لا حاشا نطفل عليك ولا شي حاجة، غير هو خاصك تعرف باللي هاد الساروت راه سد على واحد ال coffre، هذاك ال coffre راه فيه شي وثائق مهمة ومهمة بزاف، هي اللي غتقد تعاوننا باش نقدروا نديروا داك المشروع ديال l'usine. خالد غتجيب الساروت يكون خير، مفهوم؟ واخا سي كورساكوف الله يهنيك. تبعني. والعائلة فين مشات؟ جبتها سير المينا. جبتي لي امانه؟ جبتها. طلع طلع. انت طلع طمع الدنيا بيليا كحط. شد كتموت خمس الدنيا. شد غلط، خاص 20 درهم. حسبتيهم؟ الله يسامح. شتي كتسمع؟ لا لا مشيش بعيد، بدل الحديد ديال برا، حيت دابا برا الزواكه رخيصة لا لا ما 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 ما, ما تعصبش. شتي؟ لا شي ما تخاف، لا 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 ما تخلعش. دابا صلى لا لا الزواكه يغوت، هذا ديال برا ماشي ديال الميريكان. كنخاف. شكون هذا؟ شكون هذا؟ شكون كيكفر؟ شكون بيكم؟ شكون؟ الوزير. الوزير؟ ولا الوزير؟ ما تقلقش. صن دابا الساروت السلسلة السلسلة في عنق الوزير وعنق الوزير في الوزير، والوزير خصك ما نخليش، الا خليته غنخلي السلسلة ونخلي الساروت. جبتهم دابا بجوج، نردو ولا نخليه؟ انا غنردو كاع. شوف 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 ما تعصبش. فيك ما شافك ولد حرام. شافني؟ حيد يديك الرجولة، انا محترف انايا. درت الماسك الحمد لله. هكاك الحمد لله هكاك ما تديش. الله فكرتي فيها. الله يا ربي. الله هنا اش خطوة يدير؟ عرفتي شنو غادي دير؟ شتي ال masque. masque ويلي ويلي ما عجبكش؟ وجه سعادة النائب هذا شنو هو؟ علاش درتيه؟ نائب زدتي فضحتي ولد الحرام. طلع طلع ما تطلقوش نقولها لك. لا تطلع. دخل شكون دخل. شوف ندير الماسك ولا ندير الوزير؟ ما تطلقوا حتى نقولها لك. شكون اللي غندير الماسك ولا الوزير؟ ما تطلقوا حتى نقولها لك. راه دويت معاك. سير الله يعاونك. سير اخويا. نفس خطوة يدير. ساروت فلوس حياتي كامل وانا كنتفرج في افلام امريكانيه، معمر البطل كان كيعطي شي حاجة حتى كياخذ الفلوس. كتعرفني مزيان. الساروت ديالك كاين وموجود، خصني نعطي لك وسط عباد الله. كباري ميلودي وايس هاد الليلة ما تنساش الساروت، ما تنساش الفلوس. Oui. كيفاش؟ مطار الداخلة. Oui، طوموبيل هزاتهم. ياه، واسمع اسمع، كاع les photos ديال الكاميرات ديال ال surveillance غادي تجمعهم وتصيفطهم ليا دابا، انا كنتسنى. اطلع صاحبي اطلع. فين مشى الطاكسي؟ كريتو. كيفاش كريتو؟ اطلع. الحمق هذا، قلت لك سمعني حسي مسي وانت شافر الطاكسي. شفت الطاكسي ما كان غير حسك لا انت لا انا، سكتنا. اش كتخربق اش كترون؟ شتي كنسمع فوق، شاد الصداع كنسمع في ال coffre. اش ما يوقع كاع في هذا ال coffre؟ اش ما يوقع؟ اش كاين كاع؟ اش ما يكون؟ اش كاين؟ chauffeur. chauffeur؟ درتي شي شيفور ديال الطاكسي في الطاكسي؟ واخا، واش باغي تخرج عليا؟ واش باغي تخرج عليا ولا شنو؟ لا عباد الله، ما تعصبش. ما تخرج عليا مسخوط الوالدين. ما تعصبش. شوف ماشي وجد راسك، ماشي وجد راسك. الله يرحم والديك، الله يرحم. السلام عليكم. وعليكم السلام. السيدات اللي بيع عطيني شي وحيده اخويا. شحال كتلبس؟ ها 41. لا هذه صغيرة هذه بزاف. شوف بلاتي، ما كاينش شي وحده صغار منها؟ لا هذه اللي كاينه 40 درهم. والله ارجو الله يعاونك. بغيت انا شي قرعه ديال شويبس هذيك ناكل اللحم باش نهضم بعد ناخذ شحال. السيد راه وصل للشيخ. كله يدخل. هي الاولى. استوديو سليماني خاطر خويا هشام وهشام، جمال خاطر البلالي، كمال نور الدين وغزلان خاطر عبد السلام، فاطمة الزهراء، اسماء. امان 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 لي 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 لي. ايوا بخاطر كاع الجنرال، بخاطر كاع الدراوش، حب المادة ما يفرح. هاد خاطري وياه جيت عندك تواسيني، انا ما عندي زهر. شطن خاطري وياه جيت عندك تواسيني، انا ما عندي زهر. ماشي الشراب سكرني، الهضرة واعرة. الشيطان خاطري وياه، جيت عندك تواسيني، انا ما عندي زهر. شطن خاطري وآه، جيت عندك تواسيني، انا ما عندي زهر. ودلالي لباركك من تخمام الهم يشيبك، الشطن خاطري وياه، جيت عندك تواسيني، انا ما عندي زهر. الشطن قلبي، جيت عندك تواسيني، انا ما عندي. الله يرحم والديك، اسمحي لي. اجي، واش انت مريض ولا مالك؟ سير اخويا خرج بحال كيك، ما ضحكت معاك شوية وتيقتي راسك. خرج خرج. هذاك الشيء اللي في راسك ما عندك ما ديري به. انا نجي باغي ندير واحد الاجر، امك مسكينه مصيفطاني مسخراني نديك ليها، والسلام عليكم. مسخر لامي قديمة، امي ماتت. لا لا ما نهضرش على هذيك امك اللي ماتت، كنهضر معاك على واحد امك من اعظم خلق الله اللي ولداتك. دابا عاد فهمت، ما كنعرفهاش. ولكن هي كتعرفك. شوفي الله يرحمك والديك، ما كتعرفيهاش، ما كتعرفكش شغلك هذاك. انا نديك اختي ولا قشي مع اللي بغيتي. المهم انا خرجينا من هذه المدينة، راه من نهار خرجت كتبهدلت. شو الحال؟ واش انا بحال هكا ديال؟ قول ليها قالت لك تعطلتي. بكره مرضات تكون صغيرة مسكينه، تقدر تموت. الو قيسه، ها هي قدامي تبارك الله كي زيانت وكبرت هاك. الو، لاباس الحمد لله. واخا سعد الله، الانسان راه مسرار كيتضاربوا مع بعضياتهم، وانت بنادم كيتضارب بالجناوه وفي الاخر كيتسالموا بحال ما كان والو. راه ما كيدخل ما بين اللحم والظفر غير وسخ. عمرك تسمي هضره بنادم. هاكا خويا portable ك. واش انت مريض ولا مالك؟ السلام عليكم. وعليكم السلام. امك مريضه فيها ال cancer، يلاه نمشيو. مالك اخويا زرتي عليا؟ واش كتفرج في المسلسلات المكسيكيه ولا مالك؟ سير اخويا بعد مني. وغنمشي انا وياك اختي الله يرحم لك الوالدين. انا راه حلفت لا تنديك ولا مات، ندي الذنوب ولا تي مسامحة معاها. مرحبا، تفضل. ساروت شتكم بحال زربانين شوية. فلوس. واحد السيد راه كيتسنيني على برا، الا وقعت شي حاجة راه يقدر على البوليس. مزيان. اشنو تي عباد الله بدا يقول لك مسخوط تمك؟ راه ملي تموت والله الا غتندمي. وصافي درك عليا زلات تقني بدل حوايجي. جا على الاقل لقيتي امك. انا مسكين 5 سنين انا عمرني ما شفت امي. لم واش كاين شي حد تيقول لمو ما نجيش؟ اللي كتردعك واللي كتكسيك واللي كتطبطب عليك وكتقول لك ناسي، غادي تمشي تسامحي معاها وغادي تعيشي مزيان. ما ردعتك في الصغر، اش وقع؟ انت كبرتي، اش وقع لك؟ متي. امك مسكينه مرا ظريفة والله الا امك ما كتقطع الفجر، تتبقى فيا ملي كنكون جاي انا من الخدمة وكتولي لي مسكينه غادي للجامع مع الفجر، كتقول سميتك سعيدة سعيدة، امك راهي لك غناو على ستي الحبايب يا حبيبه. ولكن ما كاين مشكل، خلصني الله. يلا فين يلا؟ سيري شوفي يا السيدة تكلمي عليا، سيري قولي السيدة راه مازال كنتسناك. ما تقوليش لي انت هي هادي، وما كتمسختي فين هو les hanches؟ سعيدة بدات السيكارت. سعيدة اش درنا؟ ها اش غنمشيو عند امك ولا شنو؟ ما جاوبتينيش شنو؟ هل انت باقي الوقت ديالك؟ انت كتشوفينا باقيين على الله. عرفتي غدير؟ غندير معاك مزيان باش تجيب. شبكة. الله يرحمك الوالدين، كاين شي ديال الطاباس واحد البيره غتكون احسن. اش غدير؟ غنجيب لك جوج. والله يخلف عليك اختي، بارك الله فيك، الله يرحم والديك. دراري خلينا دابا يلقوك فاطمة، كنقول ليه بعد مني راسك راه حنا عندنا اسبوع يفاتكوك. ايوا انت بكون جاية والله. شوف انا شوية شربتها فابور، ولكن شربت والله ما قربتني البرة نخلصها. غندير انا مالي خاون وعقل على الضربة وخدامي كضربوا بنادم بشرافه، ولكن والله ما تفك معاكم. السبب ديالك تسالي ما تسالك. بعد الشلافيه غيتحرك فيكم شي حد غنفرق عليه الراس ديالو. ارا داك الساروت، ارا داك الساروت. شكون هادشي؟ خدامه جديدة معنا في الكبارة الشيخ. رجع رجع رجع، جلاس جلاس جلاس، هبط. نضرات. اجي هنا، اجي فين غادي؟ رجع هنا. ارا ديك الشنطة. لا هذه فيها شي حوايجات ديالي، شي سليبات غنمشي نصبرهم ونرجع. اطلق الشنطة انا، اطلق اطلق اطلق. اجي انت، اجي انت بغيتك. خرج جيب لي واحد السطح. لا الله يا رب، الله كي غنديرو نحيدو هادشي. سير تكون سكتنا الدراري. عيط عيط الدراري. اجا خويا شو اجا خويا خويا، اجا خويا، اجا اجي اجي. فين مشيتي؟ اما سير الساعة راه سير الساعة هادي. والله اذا صيبتكم تسرحوا انتم غتعرفوا. راه ولد الناس، انا راه ولد الناس وعندي المعارف ومعارفي واعرين، والله ما نتفاك معكم بالله. جريح الوقت انا نجي عندك باش نديك عند امك تقول لي انا كنتعنب عليك، انا نتاع العيالات ديالي. خويا الله يحفظك دير المحطة. لا ما مساليش. دينا خويا غنعطوك اللي بغيتي دينا. واش السمكة قلت ما مساليش. دوبي دوبي هبط هذوك السوارت. لا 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 انت كاع ما ديال هادشي. خير في المساعدة. شوف اختي هذاك ال deuxième راه خاسر، برك على l'embrayage مزيان. الله يديك على خير. يلا جي دغيا واطلع من ليه يا بنادم، اطلع من ليه. اطلع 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 اطلع. واخا لا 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 على ربك، والله يبقى على ربك. شنو هاد الريحة فيك؟ شكون هاد خيتي اللي دات لي فلوسي؟ ماشي مشكل، غنعيطوا للطاكسي اللي حطوها ونعرفوها فين كاينه. كيفاش؟ والطاكسي؟ والطاكسي راه في الكفر. اش كدير انت هنا؟ شنو الريحة هادي؟ ما تقولش ديك خيتي داتنا الطاكسي ديالنا. مدينة صغيرة غنلقاهم. شوف حنا شركة في هاد l'affaire، السوارت والفلوس تردهم. المهم عندي الساروت. ما نعاودوش معاك الهضرة، رجع اللي بغيتي. المهم عندنا هو الساروت. شافوني مافيا الكابوني. اسكت عباد الله، من تسلطت عليا اسكت. وشافوني مافيا الكابوني كي غندير؟ عرفتي مشى يشدوني غيقطعوا لنا صباعنا، غيقطعوا لنا صباعنا يديروا فيهم بورتكريات ويعطوهم اللبوس. ومالك كترعد عليا؟ شتي دوك المافيا راه ما عندهم كاسه فهادشي، راه ما يقدروش يديكلاريو، هما براسهم راه خايفين من البوليس. شوفي انت واحد الخالتي، اش كديري انت؟ اش كديري انت في حياتك؟ وهاد الباليزه اش في حياتي؟ لا الزنقة فيها شي حاجة كدوي الشقيق. خدي شوفي الباليزه اش فيها. انتي امك خاصها تبقى تدي معاك الصباح والعشية. وسد هذيك المريضة. جاي شوفي، ولا غتاخدي انتي 60% وانا تعطيني 40%، ولا بلاش كاع غتاخدي انتي 70% وانا غادي ناخذ غير 30%. شنو هو؟ 60% لك و 87 70 30% ليا و 70% لك انت بوحدك. شتي انت غتسكت وما نسمعكش، ودرتي ليا الضجيج في دماغي. كتسمع؟ كنسمع. 70% ليك و 30% ليا. يلا. واش انا طاكسي ولا كرويله؟ ومالي انا كنت كنتخير فيهم. ارا تلقى ديك المريضة. لا لا يرحم بك، خليها عندي، انا تبقى عندي، تبقى في الامان. انا اللي كتبقى عندي، راه كتبقى في امان الا بقات عندي انا، وراه كتبقى في امان الا بقات عندي. شتي انت باين ليا ما كتفهمش بزاف. تلقى ديك المريضة. فين دابور؟ اجي فين غادي؟ السيد اللي كاين هنا في الكابون. وحنا مالنا، هذا ما غيكون غير شي مونتيف بحالك زيد تقعد. لا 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 لا، اش غنديروا؟ غنهزو معنا في الطاكسي، نديرو اكبر ترعلح وندفنوه ونهربوا حنا. لا لا بقى هذا راه جنايات. من نيتك؟ واش انت كتفكر بالدماغ؟ عندك شي مخ هنا؟ واش هذوك دوار ولا جناوه؟ جناوه؟ عرفتي اول حاجة غيقلبوا عليها البشر المافيا هي الطاكسي. وما نعاود لكش الا لقاوك، وغتشوف ديك الساعة الجناوه شناهي. انا مالي، انا اش درت لهم؟ ولا هاد المافيا اش درت ليها انا كاع؟ الا غتجيب لي الساروت غنخلصك بال double. ال double؟ اش من double؟ بلاتي شكون هذا؟ شكون؟ شريكو ولد عمو في الرضاعة. قول لي اش من double؟ هنينا. اسكت. سكتنا. هذا راه والو. لا عندك، انا هو العقل ديالو، انا هو الدينامو. كل ما كنت انا ما كل لا انت تخرج علينا سكتني. راني ساكت. خالد عافاك، حيد لي هادشي، حيد. هي الاولى. يملك ولد عمي. شنو؟ قرب هذاك ال double شحال فيه من 1000 ريال؟ شوف شوف ما ديرش فيها حلاقه. ما تعصبش. دبر يا طاوندي وخوي عليا هنا صافي، ما تعصبش، زيد في حالك زيد. اقول لنا فين غادي؟ غنمشيو راه حنا لابسين غا الصندالة، قلنا فين غادا انت؟ عرفتي اش غدير؟ انا وياك غنتفاهموا باش ما تلاقاوناش الرجال ديال كوساكوف. واش قلنا نديرو غدا الرجال ديال كورباتشوف؟ ماني معاهم. وكوساكوف هذاك المافيا اللي خلينا في لوطيل. وانت هاد المافيا اللي خلينا في لوطيل فارق، ما بغيتش نفارقك انا. شوية شوية. هذاك البيفير كيعرفك غير انت شاف كيضربك بالفردي بحال باغي يقتلك، انا اش بيني وبينهم انا؟ سكت وهضر بشوية. عرفتي اش غدير؟ سير اخويا ريح حتى نجيب لك الورق حتى لعندك. ورنا ديك الباليزه. وطلق الباليزه هنا انت ملي شتيها وانت تقرنن عليها، طلق الباليزه. انت عطاني انا confiance. وسير ريح. السلام عليكم خويا، الله يحفظك، عطيني واحد جوج ورقات لكازا. فرق مني، فرق مني، تتعلق قرضك اخويا، وتتعلق قرضك، تقول تفرق مني، تفرق مني، واش انا باقي ما ناكلش انا باش عندك تاكل؟ انا اخويا ما بالك كاع فين تقعد، ساعات كيرنا وهاد الكراسة ما بالونيش، وصافي بالك بحال انا هنا. واش انت عندنا قرضك اخويا؟ صافي وليدات عندنا صافي، الا ما عنده هو العقل يكون عندك انت. صافي صافي ابو حنيني، صافي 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 صافي. هي 1000 بجوج. حل مع المشكل. اجي انت لهنا، اري الساروت. سعيدة، ما عنديش مشكل في الفلوس، عطيني الساروت. خلي البريزه، عطيني الساروت. بريزه لا ساروت قالوا لي القرض. لا بريزه هي فلوس سعيدة، فلوس سعيدة، هي فلوس سعيدة، فلوسي فلوسي. واجي غتشدي بالفلوس، غتصحابي خدام عليهم كبار. فين غتمشي؟ ورزقي وباغي فلوسي انا. ويلي ويلي ويلي، نعم علاش علاش حنا تابعينهم؟ اش كيدور النظارات؟ دابا كاين الزحام والنظارة. سير جيب شي طوموبيل ما تعطلش. علاش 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 غنمشي معاك؟ علاش غنمشي معاك؟ فهمني علاش غنمشي معاك؟ نعم. ويلا عباد الله، قتلوه في الفلوس بحال كنبقى يعطبهم. هاي طلع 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 طلع. الو بوليس. واش انت ما عندكش الكبده على الفلوس؟ وكان خدامه كتفرقي في النعمة على عباد الله والناس كتصفق. هلا عندنا العرس ولا كنموت بالسم. وكتنكر بزاف. اش غنديرو دابا؟ شتي انت غتمشي تجيب لي السهلة. ولاش هاد السهلة؟ واش ما كتفهمش؟ وباش تاكل القرد ديال حليه الساروت. وطينا تبعنا القرد ديال الساروت بقينا هنا. اش غدير وانت سد فمك؟ ها العار، انا غنمشي نجيب السهلة وسير اخويا دير لي l'essence. ورينا شنو ودير ما عندك حتى نعطيك. حتى انا ملي غندير عندي قبيلة كنتي برجوازيه خدامه كتلوحي بالفلوس. انا رجل الحوايج كيقلقوني، انا نبغي نشوف الفلوس كيتحرقوا ما كاينش مشكل، ولا كنتفرقوا مع العباد الله نقدر نتسطى. والله حتى بزاف. راه خويا داك القرد، ها لي القرد insupportable mais vrai. حيد حيد وبزاف هادشي. سي محمد. السلام عليكم. السلام عليكم. رحمة الكرويله باغي نعمرها باش démarrer، اش غندير فيها شي حاجة رخيصة عندكم؟ كلشي مزيان، المازوت هو رخيص. المازوت رخيص؟ انا خويا دير لنا واحد 30 درهم ديال المازوت وكثر شوية فهمتي؟ والراجل في هذه القضية. صافي واخا سيدي كون هاني، جيبها لي انا. لا لا غير ديها انت حيت انا من ضرني ظهري. فيها الساروت ياك؟ واخا عندي السكر ما كنقدرش السكر. دابا غير انا ما عرفتش الطوموبيله كان démarrer l'essence، درت انا المازوت حيت رخيص كوليت. لا لا عمرك ما قلتيها لي، ولكن غير بسم الله عليك كلشي كيتعوض اسعيد. لا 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 غتفرقعي. راه مشيت حتى تشليتي والله الا بريتي. بسم الله عليك اخيتي، خلي في فمك بحال هكا. بسم الله عليك، شفتك النهار الاول. الا المؤمنين اذا اصابتهم مصيبة قالوا حسبي الله ونعم الوكيل. يا رب الشفاء يا رب. تنديك في وسخك ما كنبقاي بحال هكا. شتي انت ما تهبط اخويا، تمشي على رجليك شوية، هذا جديع. اوه وعاود شوية عليك، غادا مسخرة القيد. شتي انت ما سمعكش، ما بغيتش نسمعك، غتسد فمك. كي غدير لي الشلال، كي غندير لك الشلال. انا درت لك الرقية وطلعتي مزيانه، انت مزيان من الاول. سير اختي. مدام سعيدة، مدام سعيدة. نعم. كات كات. عندك الزهر، اول مرة كدير زينة في حياتك. ياك انا قلت لك الله راه ما كيسد باب حتى كيفتح ابواب. سيري شوفي واش كاين الساروت. ودوي شوية اللي يكون مولها لتحت وتولي ديرها فينا الضحك. شوفي واش كاين contact على برا. كاين contact. اجي. والله تا هي بالله. شوف بقى ورايا، دخل سوق راسك. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. الله يخليك، ما باش لك واحد الزرق مع واحد السيد مع واحد القرتاوه. كاينين؟ كتعرفهم؟ ماشي شي. لا تعرفهم بزاف. انت كتعرفهم؟ لا بالك اللي تعرفهم. انت اللي كتعرفهم. لا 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 بجوج. انت اللي بجوجكم. شوف الشريف، جيتوا هنا باش تفلاو عليا. هذوك الناس راه خلاو لي الخطية هنايا وزادوا في حالاتهم. والله لا تفكيت معاكم تتخرجوا. الله يخليك، هذا راه اهانه منظمة لا البحث عن المشتبه به. مشتبه به؟ شوف الشريف، والله لا تفكيت حتى ناخذ ال plein ديال المازوت والساندويتش ديال القرد اللي كلاه. فين هي الطوموبيل؟ اش باغي عاوتاني؟ الو شاف كحلت داو لي الطوموبيل. لا لا شفاره شفاره ماشي حنا، شفاره واحد اخرين. واخا واخا صافي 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 صافي. هينا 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 هي مشات لي الطوموبيل عباد الله، مشات لي الطوموبيل عباد الله، مشات لي الطوموبيل عباد الله. قول لي هاد الناس اللي هنا ماشي هما اللي كانوا في الجماعة الاخرى؟ لا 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 غنكذب على خاطري. انا جيت باش نقول لكم راه انتوما هما المستقبل ماشي شي حد اخر. انا رانا ما نسيتش الوصية والطلب ديالكم. غادي نريب لكم هاد الوزير القديم لان زمان البرامل انتهى. غادي نبني لكم كذلك عمارات وغادي نحاربوا مدن التسطيح. وعندك شي متنافس يقول لكم رانا حقا ماشي جيت للسياسة من الخلا، ابدا انا سياسي عن جدار 106. عرفتي اش غتكون انت اخويا هاد القرد؟ مالو مسكين ما كيستاهلش. واش انت ما كتفهمش الدارجة؟ غنبقى نهضر معاك بشي لغة اخرى. قلت لك 1000 مليار خطره باش يلوح ليا الساروت الفلو موكا. عرفتي اش غدير؟ راه خويا يجي يسوق، انا غادي نعطيه ليه، غير اجي يسوق. على بالنا نسوقوا، على بالنا غادي يغلبنا حنا قرض 16 عام ديال الحبس. غتصرف نستاهلوا، غتلوح علينا بوكا. مالك ريح الارض، والله انت غتريح على الله. او علاش ما تلوحش خاص الساروت؟ علاش انا فق عندنا العباد الله يبداو يحشوا حنا في الهضرة. اليوم غادي تلوح موكا بنتي. راك تشرب، غادي تشرب. والقردة سخفني سخفني نشفني. شربتها. كرسي وقفي لينا، وقفي لينا. علاش اخويا غنوقف؟ علاش؟ واش انا كل دقيقة غنبقى نوقف؟ وقفي لينا. طبت طابوا لي مصاصتي. شوف كي دير. يا انت فينا هو دابا هاد المصيبة؟ فينا هو؟ اش درت عباد الله؟ اش درت انا باش تلاقيت مع هي مع راسها. واو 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 واو. الو با الحاج، لاباس عليك؟ معاك سعيدة. ويلي على شكون سعيدة؟ سعيدة اللي كانت خدامه عندكم في l'usine. كي داير؟ لاباس عليك؟ واحد المدام ناري المهم سخرتي عليا. لا لا ويلي با الحاج، واش انت باقي عاقل ولا لا؟ لا ولا مشى داكشي. ويلي با الحاج العمر اللي كيدوز، اما العام راه كيمشي عام ويجي عام. فينا القرض. اجي لهنا، اجي لهنا، اجي لهنا. شتي هادشي؟ ها انت غتكون عندك 50-50. انا تكيف تكيف. يا سلام. لا ما كنطفيش. شوف شوف من هادشي كله داكشي حتى نهضروا عليه من بعد. شوف جايبه لك واحد l'affaire والله ما تسني حلوفه با الحاج. الا شتيها واخا داكشي اللي درتو معايا نهار l'usine انت اول واحد فكرت فيه. صافي با الحاج، شوف تجيب عمرها كلها contrebande. انا فلوسي نبغيهم كاش. شوف انا اي حاجة كاينه تما 50-50، داكشي اللي كاين تما كله 50-50. لا لا بوحدي بوحدي يا با الحاج، ولا عليك. يلا تهلا في راسك، شكرا بزاف، يلا بالسلامة عليك. اليوم الليلة فياقه، طاسه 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 تيطلع الفجر. هادي بالضبط. وتصرد القرضه. شتي شكون غيدير لك؟ غيشوي لي ردي بحال الفاخه صروت الحرام. وراه انت اللي كنتي غتشويني، وانت اللي كنتي غتشوينا بنادم. عرفتي اش غدير؟ ها اخويا داك القرد منين انا على صداع الراس كله تيطلع انت هنا. لا اخويا انا هادشي كله غتطلع فيه السكوار. سير اخويا من الطريق وحنا غنمشيو من الطريق. تستاهلي من الطريق وخلي لي غير القرد. سوسو عرفت اخويا تمشي على رجلك. زيد هاك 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 طرموسو طرموسو. انا راني بريء. زيد ادخل. C'était pas ma faute. هما اللي خطفوني. واش كتعرف نسمع كتكلم ولا لا؟ Moi je suis ministre. Je suis ministre. واش عندكم شي اجتماع مغلق هنا ولا شنو؟ شفت البشر كثير هنا. خونا من هذا؟ كيفاش نصبر؟ واش كتعرف راس معاهم كتكلم ولا لا؟ اللي كيخاف من القلده تقليد. ولكن انا راني وزير. وهذا الحكومة. شكون انت بعدا؟ انا كندوز عام ديال القباحه 10 سنين ديال الراحة، كيخدموا عليا الباش ديال بحالك. في غادي انا اللي غنقول لك سير ولا اجي ولا برك ولا وقف. هنا غتفيق مع 5 الصباح، غتصيب لنا الفطور، دير ال ménage، غتجفف، غتسيق، غدير كل شيء، تفاهمنا؟ لا انا ما كنفهمش هادشي اللي كتقول. لا ما تخافش، كاينين الاساتذة اللي غيعلموك هادشي، ما تخافش. Gardien gardien، الله يخليك جيب لي شي تليفون، بغيت نتكلم مع شي مسؤول. اشوف مع الشاف الشغل ديالك. ما لقاش عندكم شي فراكه؟ معالي الوزير، اش اخباركم؟ ها مرة اشنو كتسحب عند راسك دابا؟ انت مطور دابا ياك؟ ها؟ اسلتي واحد من الرجال ديالك خطفني وانا رجع في طريق الحبس، داز ال contrôle ما لقاونيش، جراو على المدير وداروا المدير جديد، لاحني مع هاد الحبسيه هادو. لا اسمع لي انت دابا، اسمع لي، غادي تخرجني من هاد الحبس هذا وغترد لي الساروت ديالي ولا الفضيح ديال كل غدا تطلع في الجورنالات في المغرب وفي الخارج. قلت لك بعدي ما نسمع منك، غدا نبغي نخرج. Monsieur le ministre، ستر ما ستر الله، غادي نلقاو شي حل ان شاء الله. تبقى على خير سعادة الوزير. نسيبي نسيبي، بالمناسبة كيسلم عليكم، كيسلم عليكم نسيبي، وغادي يتهلا فيكم ان شاء الله، غيتهلا فيكم. هذاك خالد كان في السند ينزل، كان في الهند يطلع. انا ما مساليش نقلب عليه، انا مشغول. غدا كاين الجمعة، غادي نصلي مع سعادة الوالي وحداه سعادة العمل. ناوي ان شاء الله نبدا الحملة الانتخابية من المسجد، غادي يكونوا الناس مخشعين، غادي يثيقوا فيا. الحمد لله. يلا ما نعاودش نتصل بك مرة اخرى. اجي دير لي ال message. ايه واش انا عجينه غتصاوب بيا الخبز ولا؟ ما عرفتش انا منين جاني هذا النحس، من نهار شتك وهو تعبني. وتي سيري دوي على راسك وشوفي انتي اللي خدامه كتشطحي في بار، طالعه مخطيه نازله مخطيه، ترخصي توصي بويا عمر. اما انا بزاف عليك. انت برب بحلوفي الا فيك ديك الصحبة العاقه ديك المنحوسه اللي دايرها. وانت راه تيفك سخط الوالدين ديال امك وديال عائلتك، وراه تباك وراه كنتي كضربي بالسويطه سخوطات الوالدين. دابا شوفي وحطوا فين شعر، ولكن اللي دخلنا تما خصك تسكتي. هادشي انا الراجل، خليني نسبقك انا الراجل. كميل كيف؟ باين عليك كتكمي غير الغولة. L'enveloppe غتوصل حتى لعند المدام ديالك الدار. الحمد لله واخا هكاك بقينا عندنا المعارف وباقي الناس كيديروا بحسابنا، حيت انا وزير. تطلب شي جوج نطرات وليتي وزير، اما الا كملتي جوج اش غتولي؟ انا عرفتك ما عرفتينيش. انا هو الوزير اللي شدوه على الفساد الاداري واستغلال النفوذ والسلطة. هو داك الوزير اللي ميخل كلشي ودا كلشي وشي لبرا شي خرمزو هنا. مجرم مع راسك. ها عندكم الصهد انا شوية. بغيتي la clim؟ ما كرهتش. العشران la clim. حرك حرك. هاوطي. انا ما قلت والو. l'hôtel اللي قالها للرجال فقط. واش انا بنت لك مرا؟ انا راه ب 100 راجل. شوفي شوف واحد القضية نقول لك، انا ولد الناس، انا كان باغي ندخل، باغي الناس، باغي نتبوكس demain، باغي نضربها بشي دوتشه تكون معتبره. لا تي لا هاد القرد ما انتم رجال. يبات معاك وغدا ان شاء الله نتشوفوا. Au revoir. Au revoir. سير سير سير، راه بان لي واحد النشير. سير اجي لهنا نشير، اجي نقول لك. سعيدة وسير صاحبي، قلنا لك سير صافي، سير دخل غنخلط عليك. حليمة حليمة حليمة، فين مشات هاد المسخوط والدتي؟ بسم الله الرحمن الرحيم. حليمة مني نعيط لك جاوبيني. بسم الله الرحمن الرحيم. بانت لك ميرا واقفة قدامك. يجي بعدا تا فين هاد التعطيله؟ ها ياك انا البارح وصيتك على الحلوة ديال l'anniversaire ديال شوشو. راني ما نسيتش الحلوة ديال الكلب ديالك. راه ما نقولكش اش داز عليا اليوم مع داك ولد اختك. نهار الاول يا حليمة قلت لك ما حملتوش، ما سرطاتو لياش المعدة، وانت عوض تجري عليه جريتي ليا على الكاتبات وخليتيه كيصول ويجول في ملاكاتي. ها هو كلشي غادي يريبو ليا. ايوا السي الحاج راه خاصك تخلصو. يا حليمة الله يهديك، رانا ناوي نخلصو، الله شاهد عليا. ثانيا هو واكل شارب ناعس، اش بغى يقدد؟ ديرو كي ولدي وانا ماشي ساهل، وبباك صاحبي باش انا واصل. هاي الثروة ديالي كلها والغنيمة والرزق اللي جنيت من شبابي حتى لدابا غادي يصيفطوا ليا ولد اختك هباء منثورا. عاود لي هادشي كامل اللي قلتي. الثروة ديالي غيخرج ليها ولد اختك. حكي لي على بالعروبي الاخر. عروبي وافتخر. التسرع. اسمع، شتي كون ما كنتش انا اللي دخلت عليك بقصتي وجوادي. عاوتاني جوادك؟ ايه جوادي هما اللي وقفوا معاك، كون ما عندك حتى حاجة. ويلا نسيتيها الحاج رانا نفكرك. حاشا ما عاد الله، واش غادي ننسى خيرك وفضلك عليا؟ اللي غنقول لك دابا انا غادي نمشي للنعس، انا عيان وفكيها يا من وحلتها، وعليا باليمين وباليسار، وباش كيحلفوا احزاب المعارضة يوم بان البعلوك تاع ولد اختك الليلة يا قرد لبقى على وجه الارض. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. لاباس عليك؟ مرحبا سيدي. شي بيت خاوي؟ الله يودي، وحنا على شحال لين. مرحبا. احنا عندنا ال chambre هنا العادية كتبدا ب 150. مزيان. 150 درهم. حنا هادشي كنخمو الجو عباد الله، وعندنا بغيتي VIP، شي حاجة suite royale الا بغيتي تفرح براسك. وشحال كيدير هاد ال suite royale؟ 150 درهم. مزيان. واش دخل معاك باغا تزكد هاد الفرصة؟ انا عندي واحد petit مشكل صغير. علاش؟ راه توصلني واحد 40000 ريال، غادي يصيفط لي واحد ولد خالي، راه انا وياه غيصيفط لي من الدار البيضاء، غير نشدها غنعطيها لك انت تبرع بها كيما بغيتي. ايوا انت لقيتي الحل. بارك الله. انت كتدق وكتقول شكون ياك انت دابا غتعطيني انا 150 درهم تعطيها لي دابا، وغدا ملي صيفط ولد خالتك غتعطيني المتبقى، كاين ولا لا؟ بغيت نسولك، واش انت عاير بوحدك هاد ال chambre بوحدك؟ لا انا عندي العائلة ديالي، انا عندي العائلة كاع متشورخه في سميتو. مرحبا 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 مرحبا. هذا ولد اختي سفيان، هذا سفيان هذا ولد خويا. مرحبا. وهذا القرد، هذا القرد هذا مربين بحال ولدي القرد هذا. قول لي، بغيت نسولك، انا نقدر ندير معك واحد الحل. ما هو؟ انا نعطيك la chambre، ياك تيجي ولد خالتك نص نهار عطيني هذا القرد. انا قال لي فقيه الا بغيتي الرواج ولي هنا في لوطيل، ولا القطيع اكثر من الواقف فوسخ، بغي نفوسخ بين لوطيل. صافي ان شاء الله غادي نعطيه لك نص نهار. نص نهار غادي تشد تبقى تدور كاع لوطيل كامل تيتفوسخ. نص نهار نص نهار نص نهار نص نهار. قلت لهم ما تخرجوش دابا، مش عاطف شكون اللي قال لكم خرجوا؟ وقف وقف صافي. هنا suite royale، suite royale. ها؟ لا شوف، هل انا ما قلتش لك ما عنديش مع سرق الزيت؟ لا يا ودي قلتيها لي، حنا كنا كنخافوا بسرق. ما تبعتش سرق الزيت. سير سير سير، هانتوما هادشي كلشي باش تباتوا نتوما هاني. تاكل ليا هادشي. لا لا، خر ايامنا ولينا نركزوا. لا فين؟ انت كاع دوز التليفون ليا علاش؟ ها؟ راه قلت لك ما معاش اللعب، ما معاش. صافي اسكت، صافي كتغوت انت، غير اسكت. شنو كتسمع؟ ها؟ هادشي كتقول؟ والو. اش والو؟ حطيتي شي حد عاوتاني في coffre؟ كيفاش لا؟ واش حطيتي شي حد عاوتاني في coffre؟ غير شوية. غير شوية؟ واش كتسطى عليا؟ واش غتقتلني؟ غتقصني؟ واش غتخرج عليا؟ ناري ناري، شكون هذا؟ واش درتي؟ يا كلب عالك، ديري لي فيها فيلم هندي ولا الحرام. شكون هذا؟ هذا من الطوموبيل. الطوموبيل. يا كلب رؤوس، كتسد عليا. شكون انت؟ شكون هو؟ هذا هو من شر ما خلق، كتعرف من شر ما خلق، هذا جهنم الكحل هذا اللي غادي يتحرق. شوف اميتاب البني، شوف ديك l'affaire كلها اللي كنتو كتهضروا عليها سمعتها، عندكم وحده من جوج، ميمي 50-50، النص بالنص، ولا بربي اقرب brigade ديال الجدارمين وقفكم عندها. لا لا لا، شد انا خويا، brigade. مرحبا، اللي سحبها هي اللي تكون. ويلي ويلي، لا ميتاب زوين الدري غزال. والديا وحبابي ما سخاوني، بحر الغيوان ما دخلتو بالعين. تك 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 دن تك تك دن تك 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 دن تك تك دن دن تك تك دن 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 تك تك دن تك تك دن تك تك دن. داوي البلا. اش كدير هادشي؟ كنتوسخ، قال لك لا تعقل فوق كتافك بحال دار لك توسيخه. كتوسخ. مالك؟ اجي واش بغيتك؟ قطي غنمشيو حتى تزرب شي عندنا، خلينا نمشيو غندوشو ونتنقاو باش يكون propre. اجي لهنا. حنا درنا الجون. نشوف مادموزيل اش بغات. Oui mademoiselle. سير جيب لي واحد الموس. علاش؟ علاش؟ نخرج الساروت. باغي تذبحي انت القرد حي؟ لا، غنتسنى حتى يموت على خاطر. دابا اللي مزيان هو حنا متفاهمين. فين؟ شفتك غادي مدرم. كيفاش مدرب؟ نبقاو في هاد الخلا نديماري الطوموبيل نمشيو حالنا. شوف ديماري الطوموبيل خلالك باك، طلق طلق، تطلع طلع بالسوارت، تحرك دريك المرقه. غتبقى تسناني حتى نقول لك طلع ياك، غتطلع ياك. حنا طالعين. يخ على متصبح هنا. خلا البرد الظلمة ال réseau ما كاينش. اش غنديرو دابا؟ بقيتها شعلوا العافية. نشعلوا العافية. شعلوا العافية، تشعل العافية، تشعل امي العافية، شعلها انت. تنخاف من الحناش انا، خاف من الحناش، شلامي من محزم. شعل العافية، العافية كيخافوا من الحناش. واش على هو؟ انا غادي نمشي ندير مسح طوبوغرافي، غندير l'enquête، شوف كيفاش نديرو تنخرجوا من هاد الخلل اللي حنا فيه. شعل العافية ما تشوهناش، وانا خليني نشوف هاد خينا هذا شنو في دماغه. السي حسن واحد دقيقة الله يخليك. اطلق راس. كنت غنسولك عندك مسح طوبوغرافي شنو كتقصد؟ باك اخويا، انا راه واقع نبان لك هذاك النهار، انا ما جيتيش انا. لا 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 لا، ديرها انت اختي، ديرها انت، انا ولفتو. لا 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 اخويا تكلم. قدرت اختي، انا وليت كيبان لي انا مع خويا. حشومه. شنو الحل دابا؟ اش غنديروا ليه؟ قلت لك من الاول ما تلبسش. شنو هو هذا السم؟ وياك راه كيدوخك. كيفاش كيدوخ؟ هذا السم يدوخ. واش عرفتي داك الشيء كيدوخ؟ انت مجرباه؟ دوختو راك. واش عرفتي هذيك الدوخ الطور؟ واش انا سيدي اللي بغى ندوخك هي. الهاشمي والله الا شعل العافية كي درتي لها. ما مشيت قلت لي شعاله. مشيت انا نشوف هذيك الحلوفه اللي بغات تشعل. ما قبلت يا جميع. دير العواد، دير العواد وما تطفاش. سمعتي؟ طالع سخونيه. الله اكبر. عايو شكون دابا اللي ما موضيش؟ شكون فينا المنحوس؟ ها؟ راه ما يتسالك تبارك الله عليك. انتم تبارك الله عليكم ملي شعلتوا ديك العافية. راني محزن بالرجال ماشي العيالات. عرفتي باش تشعل العافية، تشعل العافية في الخلا، في رصاصة الليل في الظلمة، الريحة ديالها كترجع لي الطفولة، النوستالجيا. تجيب لي الله بحال كن شعاله عايشوره. ما غاديش تصدقني الا قلت لك القرد كاين هنا. الزهر ديالنا دابا راه ما قلتيش لي شنو غندير له. ايه هي القرد كاين، قول لي شنو نتبخر به ولا هو يتبخر بيا ولا شنو نديرو، نبخرو ولا نقد. سويت وياه التلفازه بلا سمعتها. كفر بالله كفر بالله. الشاب هادو باين عصابة كبيرة. الشاب هادو عصابة كبيرة. شتي انت راه ما تيتبعوك انت من وراك على المصائب المشاكل. وزيد تحرك قدامي، زيد وزيد لنهرس لك ذاك الراس. ديك سويت روايال خلاف لعب. ونزل على المصيبة، نزل. ما غنمشي، ما تخلعينيش انا نازل. اي ميمتي براودي شليته سعيدة. انا تشليت من نهار عرفتك اخويا. خليك بلاتي. مشيت فيها، مشيت فيها انا. الله يجزيك حرام. واش عباد الله، التلفازه بلازماتها، الناموسيات، les jours، المساند، المخاد، دك دك كلشي دك دك. السلام عليكم. وعليكم السلام. وعليكم السلام ورحمة الله. الشريف ما كاينش فطور. مرحبا، عرفتوا ما خديتوا الكافيتيريا، ها هي وراكم. مرحبا مرحبا. قول يا سيدي، ماشي شي واحد المراة وراجل وقرد. شنو هو؟ المراة وراجل وقرد. كتعرفهم؟ الله بديت تنعرفهم، تقول العائلة كاع. واش ميقن؟ بشير معطي. ماشي دابا صحابي هما راه تعرفوهم. مرحبا مرحبا، وجه الخير. مرحبا. راه ما لازمكمش عندي على الفطور. الفطور والغدا نطلب من الله من يربيكم مزيان. تهلا لي فيه. ماشي هنا، ماشي هنا، ماشي هنا. راه كيقول لك راه كل توخيره فيها خيره. وتصوري دابا حنا كون دخلنا في شي واد ولا في شي ساريت فين غنولي؟ انا خويا هزيت حمار. اليوم هذا مسخوط الوالدين خرج علينا عاوتاني. كتعرف كلشي، كتهضر بزاف. شنو عندك؟ انا بغيت اسكت البشر يخ على طريقه المرقه. انتوما راه ما عارفينش راسكم مع من البعاد. ابو زيادة في 12 شهر. صافي هادشي اللي بغيتي. راه بغيت نقول لك خدم وسكت. خدم خدم الشيخ ما تكلمش. اش درت انا؟ اش درت؟ كسيده وقعت واش انا لخاطري وكتاب الله ندير كسيده. حجر العافية ما سكت. عرفتي صوتك راه ولا كيضرني في راسي. لا انت مريضه بزاف انت، ضروري خصك تمشي تعالجي. بين عندك انت المشكلة مشكلة عاطفة، ما عاطفة عندك خاوية. بينا ماشي en couple بعدا هي اربعة، لان ما كاينش راجل غياخذ راجل، كاين شي راجل غياخذ بعدا بحال هذيك كتقول بزاف. شتي انت وهاد سعدان وبربي لا دكا منك. ادي راه كيبان لك انت. نوضي نوضي خلينا نمشيو. نوض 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 تقعد نكملوا الطريق زيد. وهزي معايا حتى انت، واش غنبقى هاز راسي؟ وما هزاش، واش انت الراجل؟ ايوا هز. شكرا شكرا. من هذا الميني بار كنقول لكم صبروا، راه الخير القدام. ماشي بالعاني تعطلت 20 عام، راه ماشي لخاطرنا، باش مني نوضوا نوضه وحده. وهذا المشروع ديال المنافس اللي كتشوفوا فيه، واخا هو منافس مشروع ديالو زين، ولكن ديالنا حنا زين منه ان شاء الله. قد ما صبرتوا قد ما هادشي غيكون مزيان. وانا راه ما كنكذبش عليكم، الله اللي شاهد. جدودنا اش كيقولوا؟ المدرك بالايام عراتو. وانا كما كتعلموا واحد الراجل string، وهذا مشروع سياسي خطير. كي جيتكم؟ خلينا اختي نستراحوا، خدامين حنا بالضبط. سعيد سعيد، شنو هو داكشي؟ هذا العسكر الجدارمية، شنو هو داكشي؟ ايه امانة. شنو هو داكشي؟ غادي تمشي تجيب القفه وغتجي عندي كود، ما تهضر مع حتى شي واحد. واخا ال patron. دري الله يخليك ملي نرجع عطيني عافاك التليفون، بغيت نهضر مع واحد المسؤول. سير جيب القفه. غادي نمشي. Gardien. لا ما تلعبيش معايا في البحر. لا يلعب الجبل تاع ابوك. سعيدة سعيدة، شوف هذا واش وقف لينا وما وقفش لينا. هاو طاح موي. السلام عليكم. شريف وقفت نسينا معك اقرب مدينة، الله يرضي عليك. يلا طلع طلع طلع، الله يرحم والديك. واش كنتسنى؟ راه ما عندوش البلاكه. دابا هو طلع طلع ولا ما طلعش؟ الشرطة وحدة ديال الرجال. في غادي عاوتاني داك بنادم. انا غنسكت ما غندويش. تخلي التريكه الناقصة يمشي. درنا شي مصيبة هادي. هذيك هي تريكه المرقه. سر معايا معالي الوزير. ضرب لي المعجون اللي في كيكة والكيف اللي وسط من الدجاجة. شاف سخف. عيطوا l'ambulance. والله راجل وقرد ومرا ضايعين في الصحراء، ما جاب روح بلدي تكون فيه، ما جاب روح بلدي يرتاحوا فيه، ودريكا راهم عياو من التعب، قتلهم العطش. وكيبقاو دابا؟ ودريكا راهم راقدين شوي. كتعرفهم؟ شكون؟ لا ما تعرفهمش. سامعوا. صباح الخير دكتور. كيف مقدمين؟ ça va، راه ضربنا ليه واحد الشوكة باش ينعس. الحمد لله راه كيرتاح الحمد لله. ملي تيبان ليا معرقه الدجاج حتى تتقم. مما لا شك فيه لانه ولد عائلة كبيرة. غير هو دكتور الله يخليك، واش ما نقدرش نلقى عندكم شي غرفة اكبر من هذه شيئا ما، يعني VIP ولا suite؟ ودرا سبيطار هذا ماشي clinique privée باش. ايوا ولكن عايز اسمح لي عندي شي مرة. اسمح لي يا دكتور، يلزمك تحترم الاختصاصات. نقدم لك نفسي اولا، انا برلماني والاخ الماثل امامكم وزير، وعيب وعار تعلق الوزير السيروم في كراعه. راه ما بقاوش العلاقات، شنو غنديروا ليه؟ انتهى الكلام. شكون هو البرلماني اللي عندكم في الدائرة اللي ما قايمش بالواجب ديالو؟ هو انت. على سلامتكم يا سي. الله يسلمك. الاخ بوليس معك، البوليس الضابطه القضائية. شرطه قضائية ولا تما وقلنا الهضرة هذه؟ لا والله الزميل، الاخ الزميل حتى بوليسي. شوف الشاف دابا هزنا درنا له autostop، هزنا ويهرب ياك. اسكت سكتنا اسكت اسكت اسكت. دوريا 445 المركز، لقينا القبض على المهربين. شنو مهرب يا خويا؟ ما بانش بسطامي، ما بانش بسطامي. سكتنا. شرطي كنفاسو ولحتو. صافي قلت المرقه ارتاحيتو فينا فيك انت. يوم السبت غدا الحد ما كاين حد، والاثنين فيني، والثلاث الاربعاء الخميس الى خدمنا الوكيل. صافي قلت المرقه ارتاحيتو. جماعة أوا ودعناكم فايد مولانا. فين تمشيو؟ صافي نشدو الطريق. ايوا يعرضكم الخير يا ربي، يلقيها لكم زينة ان شاء الله يا مولانا. ملي غندوزو؟ لا تمشي نيشان، ما تصد لا على اليمين لا على اليسار، لا تجبر غايتك ان شاء الله. احد الصحراء دي ما فيها لا اليمين لا اليسار. نتوما دابا عصابة اجراميه، ياك؟ لا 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 شاف، انا الزميل، حنا كنت انا بوليسي وكنت مهمة سريه. حتى انا بغيت نقول، حتى انا صاحبي بوليسي ها هو. الشيف، حنا كنا تابعين واحد الرقاصه ومع قرد واحد السمر عنده فلوس ديال المافيا ديال الرواسه، وكشتي دابا كاينه 50% قسامه، حتى هما قسامة 50%، ياك؟ نسكت. دابا كيفاش دابا معكم عصابة internationale، معكم الرواسه، شحال في عمرهم هاد الناس؟ دابا الرقاصه تكون عندها ديك 26 25 نقولوا، وهذاك السمراء عنده 45 42، والقرد عنده 50%. نسكت. نرجعوا للبحث على واحد السيد عنده 45 عام، واحد السيدة عندها 25 عام ومعهم معزه. لا الشاب، قرد. معهم قرد، وقال يكونوا معاهم des associés، over. لا لا الشيف، انا ماشي associé معاهم، انا زميل، حنا زملاء. الشيف، ممكن تليفون؟ ياك بوليسي، خذ راحتك، عيط. نعيط على les supérieurs ديالي باش نثبت لك بلي انا بوليسي. ما كيجاوب حد. اليوم الحد و les permanences سالتين من الاداره. ممكن مكالمة اخرى؟ دير haut-parleur، دير haut-parleur. لا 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 haut-parleur، haut-parleur كيصوني. اش بغى هاد المصيبه؟ يخ، اوف. الو. الو، مراتي، حبيبتي، الغزال ديالي. الو، عطفت عليك الشمعه، فين كنتي؟ لا لا والو مراتي، غير البسطام ديالي طاح ليا فيه الوراق وبغيت تصيفط لي الاوراق ال double باش نثبت للناس بلي راني بوليسي. اش من بوليسي؟ ياك حصلوا عليك كتشد الرشوه، يا الكذاب، يا المنافق، يا الشفار. لا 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 مراتي، بشويه، راه كلشي كيسمع، راه دايرين le haut-parleur. اسمع اللي بغى يسمع، ما كيهمني حتى شي واحد. اصلا انت ما بقيتيش كتهمني، المنافق، بعد مني، عطيني اتساع. اويلي عباد الله، واش ولدك ما بقيتيش عاقل عليه؟ واعطيني اتساع، وخاصهم يعرفوك على حقيقتك يا الشفار. ال réseau مشى. دابا واش عندك شي واحد اللي من تعيط اخر؟ اه يكون عندي الله. زين الله زين. انتم la cellule. شاف شاف شاف، راه والله حتى حنا زملاء شاف. راه شوف، انتم راه البوليس، راه الداخلية كتعرفوا النملة في الثقبه فين كتدخل الشاف. امي، عمرني عمرني انا ما تكرفت كي تكرفت معاك، 16 ديال العام ديال الحبس وعمرني ما بقيت بلا شريبه، وكانوا كيتسخروا عليا جابني نجي معاك. واش انا مالي خمي تابعني النحس؟ واش انت ما كتهدش، ياك؟ هد ويلي عباد الله، ويلي مالي ندهتش. مسعود. شنو؟ الماء. الماء كاع هادشي انا من زهري، يتلاقى بيا ضيا ديال الماء وسط الصحراء، زعما انا كاع مرضي الوالدين. هذيك راه بنادم اللي كضربو السخانه الراس كيولي يشوف الماء ضراب. ولا عجبك سيري جيبي لنا كاع شوية الماء، يلا جيبي لنا الشرب. سعيدة سعيدة سعيدة. سعيدة. يا قلت كان امي مزغرت علي. تبعد عليك ياك. عن حشيش حشيش تحيديت منها. اشوف بلا ما تغفل عليا 50 50 50 50 50 لقيتي معايا انا البحر عزيز عليا انا، امي مزغرت عليا وتفرقي لي من هادشي، انا مبلي مدمن انا. شتك خرجت قرون. حيدي عليا حيدي عليا والله لا خدتي بالله انا حشيش شري ديك راري بيا. يلا بغيتي تعيقي بيا قال بيه حشيش الدرب علاش شديت انا في الحبس. هاكي يلا الله يسعدك. يلا فوق زيتكم فوق زيتكم. غطيح عليا الباطل. نوض وقف. شتو عطات انا باقي عندي ركابي باش نوقف. طيحت عليا الباطل اخوتي. زيتك فوق زيتك فوق بركة يسكت. انا بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله خويا بسم الله. يا ويلي خويا راك بعقلك تماك سير تبص في لاباني. لاباني راه الميزان ديال الحرارة هادي طلعتي لي الصاد. لاله عايشه اسيدي مامون لاله ميرا. شكون هادو؟ هادو الجواد. كل اللي بيوقفوا معايا. قال لكم عرضنا لكم رجل الله لا ما وقفوا معاه. يرجعوا لي فلوس التزكية. رجعوا ليه فلوس التزكية. راه بقيهم عليا غالية. بقيهم عليه غالية. وندير لهم شي ليلة من الليالي. غايدير لكم الليلة عاوقفوا معاه. الله الله. بسم الله عليك خويا. بسم الله بالله. نزلت دابا جيب لي ولد اختك. ولد اختك بغيتو دابا يهضر. ولد اختي لا دابا يبان. شتي كاع ما بانش غادي نعيط على ديك الشوافه صاحبتي هي غتقلب لك عليه. شتي كويتي العين اش دايرة ما شغلكش. جيبي لي ولد اختك دابا ما حد هذاك المسخوط تاع الوزير هزوه ما عاقش. اي ويلي دوك راه عجوادي هما اللي صيفطوه direct في غبغوبه للسبيطار. الله يهديك اش من جواد عندك راه التخربيق. هذاك راه جن غواص وجن طيار جابوا لي واحد الرصد بالحق. كيلي عرضنا لك وجه الله خويا الا ما بعد ليا من جوادي وطلب التسليم ونوض كاع دير لهم شي ليلة تكون فاعله تاركه لا بغيتي تنجح هاد العام. التزكية غيردوا لك التزكية. شتي؟ لا لا خدتك عليا. ياك ما كنتش انا دابا ها كراك باقي تبيع في الصوفه في خميس زمامرة. شنو؟ حد السوالم سوق الاربع. تبارك الله على بنت وليد بن طلال. ياك باك كان عاك يترامى على ارض الجموع ويخون الاراضي ديال اليتامى، وعمك كان عفراق شي كيخون البقر مع الحجر معايا انا. طريقة الشفاره. الشفاره وانت انا راه كنسمع فيك السير تقول فهمتي ولا لا؟ ما قلت والو ديال ميزان الحرارة في فمي. انا غادي نقول لك داكشي اللي وقع من طقطق حتى السلام عليكم. انا راه حيت كتفتف حيت جاتني شوية الخلعة ما عمري دخلت عند البوليس. دابا كي شتي الشاف با مسكين فيه الفوبيا جاتو التقيه في الكار والكار هو يحطنا باش با يتقيا ومشى علينا وزاد. لقيتينا الشاف لقاونا هما الرجال ديالك يلاه هبطنا الماء حيت با كطلع ليه شوية كطلع ليه ال tension كابا كطلع ليه ال tension وهبط يفزق راسو. جينا خارجين حنا نتلقاو داك العجب. انا الشاف كنقسم لك بالله الشاف عمر الحشيش ما شفتو غير في السينما ما كنعرفوش. انا هما الرجال ديالك كيقولوا لي قولي كنشمو يسحبني شكلاط ياك با. لا البحر طلعتناش بلا ما نمشيش كلنا البحر عزيز على بعضياتنا والله العظيم الراجل مزيان. سول عليا الحادث ديال الحبس شاد لك براسي انا كيفاش كنتعامل عليا ما تغزينيش انا قدام الشرطة خليني نهضر على راسي. تلاقيت انا وياها النهار الاول اللي شفتني وشفتيها مشات لي الصنداله. انا ما عرفتكم تلاقيت معاها في الطريق ونحيدوا لي شي حاجة اخرى من غير الصنداله وسكت صبرت انا والمعزه تبعها مسكينه. قلت لها انا قلت لها سيري في حالك راه غادي يديروا منك جديد وبدا يقطعوك داكشي بحال الكاتالوج. انت تلاقيت انا وياك اش كنت كنغني؟ كانت كتغني كانت خدامه كتغني داكشي ديال رضا الطلياني. ايه هي كنت كنغني رضا الطلياني. عمري ما عرفت بنتي شيخه. الناس كيلوحوا في الفلوس هي كتلوز قدامهم والناس كيشوفوا فيا حاضريني، ولكن انا ما كنت مشكل. انا الدنيا كلها انا واحد الانسان طيب كنصلي في الدور والصلوات الجمع وكنصدق. انا المدمن على الصداقة. انا دابا الحشيشه انا ما عنديش معايا الا كانت هي كتكمي وانا ما بخباريش الله يعفو عليها. السوايع 4 السوايع وانتم كتهضروا معايا عرفتوني 400 قيس. خرجوا عليا خرجوا عليا. لا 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 قسما بالله الا انا الحشيش غادي نكون كميتو 2 المرات وبعت واحد المرة ولكن عفا الله عما. يا حشيشي يا sauvage مسخه ما كتعرفش تهضر ولكن المراة مزيانه قلبها ابيض وعاش المخزن وتحية حقوق الانسان. مزيان نمشي. سير L'infirmerie Doliprane 2000 الله يخليكم. اجي. ليا مع راسك. شخار ولا في الحباسات. زيد هبط زيد. والله ما كنعرفها، وهي اللي قالت يلا نبردو وسمعت لها حتى الحمار. تهجرتي هجرتي. واش كنت ترجل مرة واحدة في حياتك؟ وراه هي اللي حرشتني. ها احنا برجلين، ها احنا غنترجلوا معاكم، احنا ما دايرين والو. وي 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 يا سلمية وي السلمية، لا يا سلمية وي السلمية، يا السلمية، لا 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 وي السلمية، وي السلمية، وي. أختي صافي بارك عليا. انا مالي انا شيط يتيم ما عنديش دار نبدا نضارب انا على الجدران. هز اخويا كمل خلينا نترزقوا. شوفي الله يرحم لك الوالدين، شوفي لنا داك الساروت، شوفي كيفاش نمشي مسمار نفرقعوا ديك الباليزه نجبدوا داك الطامع الدنيا ونمشي نتمتع انا وياك. واش انت كتهضر من نيتك؟ ويه. واش في راسك انا وياك recherché وهذا القرد باقي ملاح ليا الساروت؟ وتكمش اخويا وخلينا نترزقوا نجمعوا شي دريمات. وصافي ملي انا recherché انا لا غادي نمشي دابا نديكلاري براسي بال commissaire نقول لهم انا جيتكم صوله بلا ما تقلبوا عليا، ما تخسروا لا مازوت ولا بوليس ولا 24 ساعة على 24 ساعة. واخا سيدي هي اللي ما تعاودش. نوض اسيدي سير عندهم باش يفتفقوا امك مورا الشمس. يلا نوض، واش غنبقى مصدعه معاك انا بالليل؟ ولا اش غدير واحد الحاجة احسن من هذا الشيء كله؟ انت من طريق اخويا وانا من طريق، راه وصلتي ليا هنا. صافي ها هذا كلام مزيان. يلا يلا قلت غنتفارقوا عاوتاني. فهمتي؟ اجي لهنا. Mademoiselle, ça va? Je suis médecin. Non non non، الله يخليك، الله يخليك الحاج، الله يخليك الحاج، الله يخليك. كاين انا هنا موجود، نقدم لكم راسي، انا دكتور تلفوحي gynécologue. الله يخليك، انا باش نلقى التبسيل هذا استاذه باين على الشكل ديالها غدوز césarienne. ما خليتينيش تناكل ال dessert. يلا سمي الله، سمي النبي، سمي النبي، دريري رطيط بويديك ويدك، سمي. 1 2 3. ويلي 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 ويلي، خرج لينا بلا césarienne. طلعي لي هذا، اري ديال مسخوط الوالد. ما فين غنزيد؟ ها لا والله ما غنطلع معاكم، شكون نتوما؟ بوليس وروني les cartes، والله ما طلعت معاكم بالله ولا سي. لا لا صافي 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 صافي. اش قلت لك؟ وتعرفني ما كنعرفك اللي داير لنا كاين غسالة هاد الجرائم. عاش يا صافي. مرحبا بدريكة القراطيط. فين الساروت؟ خالي خليني نتكلف بلا ما تصدع راسك. فين الساروت؟ ايه والساروتي انا فين هو؟ وانا سكات. الوحيد اللي عنده حق يدوي في الدار هو انا. فين الساروت؟ والله الحاج الا الساروت الا صارت القرقور قروري قرقوري. قلت لك يفضيوها لي. لا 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 بنتي، لا غلطتي، هذه ماشي من خصايلنا. حنا منعوت علينا الجود والكرم، ومرحبا بكم ومرحبا بالطريق اللي جابتكم. ساروت انا كنت بلاصتك ما عطيتنيش ساروت نقتلك، حيت قال لنا ذاك الروسي غورباتشوف الباريزه عامرة بالفلوس الدوبيز والزرقاء والبرو والار. هذه غير هضره وكلام زايدة. عندي لكم واحد الحل زوين وغادي يعجبكم. غادي نعطيكم 100,000 درهم لواحد. ايه لا لا، غتعطينا 9 المليون باش نقسم انا والسعيده 50-50. تصنت لي يا وليدي الله يرضي عليك، راه قرايه مزيانه بعض المرات. 100,000 درهم راه اكثر من 9 المليون. شوف فيا منين كنت كندوي معاك. خالي ما تنساش الفلوس اللي كنت سالك ديال الخدمة. غتسد فمك انت الغدار، يا قليل النية يا قليل الخير. انت بعدا كون ما عيطتلكش خالتك ما كنتيش غتجي. زكا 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 بس، من القضية فيها خالتك وجداك وعمتك وحناك ولاش عندها خيلي، هذه ولات الفاميله. انا عطيوني رزقي الباي ديالي وسدات مدام. انا رزقي نسكت. شوف الله يرضى. الساروت باين عليك ما كتكذبش. لا والله ما نكذب عليك، خليني نهضر مع الحاج. خاصك تعترف بيه راجل، تعترف بيه. انا كنا في المحطة، هي هز الساروت لاحته والقرض نقص كان الساروت بلا ما قصرته، وكاين الشهود. انا نجيب لك الشهود كاع ديال المحطة. سبحان الله، كونار حياني الله تعبت كنسمع باللي القروده كياكلوا السوارت. عليا باليمين وباليمين، وباش كيحلفوا الاحزاب ديال الاغلبية. باش كيحلفوا؟ وما تجبد السوارت ولدي حتى بلاصتك يلقاو فيها الرماد. الحاج والحاج، عتق عتق، راه مشينا فيها. شتي هذاك الوزير صاحبك راه عاود كلشي للبوليس. اجيو اجيو تشوفوا، اجيو. اش كاين؟ اجيو تشوفوا، اجيو. اش كاين؟ وشنو قال لهم؟ أكدت مصادر إخبارية عليمة من المغرب نبأ اعتقال الشرطة لصيد ثمين يتمثل في شخصية رفيعة المستوى برتبة وزير. هذا الأخير اعترف تلقائيا لدى الضابطة القضائية بعلاقته مرحبا مرحبا، نقدم لكم راسي انا مول الدار. تسمح لي نطلع لك في البوطه؟ الزملاء، انا واحد منكم. انا واحد من الزملاء. Signore. Oh. Hola. You speak English? أعطيهم العصير. تعطيه باني باني شغل. My father, me too, want Spanish, Barça, Real, Ronaldinho. Que separata, señorista, señora, señorista. Je ne comprends toujours pas ce que je peux faire pour vous aider. I want Spanish, go, Real, Barça, tortilla. أنا وهاد المادموزيل سينيوريستا قربي هاد القرد، حيت حنا في واحد الجمعية ديال تربية القردة، حاربونا ما بغاوناش نديرو هاد الشيء، كيضربوا لي هاد المادموزيل بالحجر في الدرب، شوهنا. بلاتي. Qu'est-ce qui se passe señor؟ Ne bougez pas. Je reviens. Je reviens avec les petits gâteaux. Les petits gâteaux, je reviens. Ne bougez pas, ne bougez pas. Ne bougez pas. Gracias, tortilla. حتى تهضرنا مع جوج كلمات بالاسبانيول نمشي يجيب لنا الحلوى، ما كنتيش مع بالعربية كون ذبح لي الحولي. سعيدة. إيه؟ كمي. من اليوم بقيت تسمعي مني نقول لك الله راه ما كيسد بويرتا. حتى كيحاول بويرتا.